السلام عليكم les بيسي، واش راكم bien؟ اشرف is back. شو صاري يا خوتي؟ كنت مريح في امان الله ندور في الانستغرام كش ما نلقى فيديوهات تاع تيك توك باش نقصفهم كالعادة، حتى جاني message قال لك يا اشرف هذا الترند راه داير حاله. غادي شفتوه هنا، قلت ما عليا غير نتدخل ونشوف شراه صاري. راكم تعرفوا ال BCF تبع القوة التدخل السريع، سما ما نفروها غير حنايا. المهم قبل ما نبداو خوتنا، ماذا بكم تهبطوا لتحت ديروا j'aime لهذا la vidéo وتبارطاجيوه مع كامل صحابكم، ولا كنت جديد وراك تشوف فينا abonner في la chaîne وفعل الجرس باش يوصل غير جديد. هيا ما نطولش عليكم بزاف، نبداو. الحاجة الاولى نحكوا على هذا الترند اللي راه داير حاله. ترند متكون من اغنية تاع توباك اللي عندها 27 سنة. تعرف شو معناها اغنية عندها 27 سنة ومن بعد تولي ترند في 2023؟ هنا تفهم بلي تيك توك شيكور من لا لا هاني غير نقصر يا خوتي. المهم ال concept تاع هذا الترند هي انه يجي بنادم يمشي وحده يتلاقى مع صحابه ومن بعد يسلم عليهم، هيا يخزر للسما ومن بعد تجي فوتو. جياحة وحق ربي غير جياحة. زعما واش المعنى كي دير فيديو هكا تحس روحك حاجة خشينة؟ تمام. ايه هذا هو التيك توك، دير لقطات ما عندهم حتى معنى بصح حتى كيولوا ترند ويزيد يشيعوا. وصح ولا شايع الترند هذا parce que ولينا وين نروحوا يخرج لنا. تدخل للتيك توك يخرج لك، les reels انستغرام يخرج لك، اليوتيوب يخرج لك، تشعل تلفزيون يخرج لك، تروح تتعشى يخرج سمتها. هنا زدت فيها شوية. المهم وين تروح تلقاه، وخاوتنا وين جاي يديروه، في غابة، في ال lycée، برا في الطريق. كاش نهار يروح واحد ضحية بسبب هذا. بابا بوي. المهم صمتوها في كل بلاصة يديروه، بقى غير هذيك الجهة ما داروهش فيها. وهذا الترند بان لهيك في l'Europe حتى وين لحق هنايا للجزائر. راكم تعرفوا حنا العرب en général كيما يقول لك بقرا وشافت رومي، نهار الاول اللي دخل راحوا داروه في الجامع. اصبر كالمي روحك اشرف، كيفاش في الجامع؟ هذا راه بيت ربي. ايه كيما راني نقول لك داخل الجامع، شوف بعينيك. يا ولدي شبيك؟ اخو اصبر شاك دير، حسب لك ترضي في ربي نتايا. اسمح لي هاك داخل جهنم مكبري ديرك. لا ماشي كاع هكا، جامع راه بيت مقدس، كيفاش تدخل وتزيد دير غنية؟ لو كان غير جات غنية تصلح والله وتشوفوا الترجمة تلقاها تهدر غير على الشراب والزطله، المهم غير الصوالح العيانين. ان شاء الله تكون سجلت ومن بعد وليت للدار درت له الموسيقى. الخوف لا طلقت الفيديو بالغنيه تاعو داخل الجامع. ايا واش راني نهضر انايا؟ ما كاش لو الموسيقى كاع ما ديرهاش يا سيدي. كنت au moins باش تبان différent على الاخرين دير انشودة دينية، ما كاش انشودة دينية وما ديرهاش. دير فيديو بلا موسيقى، فيديو ما ديروش. هذا راه جامعك جاي تصلي، صلي واخشع في صلاتك وروح طبق لداركم. بالعقل برك راك كليتني. ها والله ولا روح تصلي في السطح اللي ظل تتبهل وتطلق في الكوميديا تاعك فيه. هذا راه بيت ربي يا وسمك. déjà بليس بليس ويحشم باش يوسوس لك دير فيديو هكا. بصح موراها قال لك هذا الطفل تم توقيفه ودخلوا للحبس بسبب الفيديو هذا اللي دار. وهذه على خاطر في الدستور تاعنا كاين قانون يعاقب اي شخص يمس ولا ينتهك حرمه الدين، و surtout الاماكن المقدسة كيما الجامع. normalement يزيدوا يديروا قانون تيك توك ويمنعوه من هذا البلاد. هو من الاخر كان جا حب الجامع بالع، هو داخل يصلي بنيه انه يدير ترند ويجي خارج. وراك تشوف لي يدير الحيلة مع ربي كيفاش تخلص عليه. وراني نشوفها في الاونة الاخيرة هذه الناس ولاو يستغلوا في الدين بزاف غير على جال باش يجيبوا المشاهدات. عيب والله، تلقى بنادم يصلي في التراويح وداير live، وحبيبنا الاخر يصلي ويهدر مع مدامته. C'est grave là، c'est grave. لا لا بزاف خاوتنا، الشعب هذا راه داير الدين لعبه ولا وشنو؟ mais كيما شفتوه هذا خلصت عليه في الحبس هكا باش يكون عبره لواحد اخرين. ان شاء الله يتعلم من الغلطة اللي دارها برك وما يزيدش يعاودها. وهي في la fin الحساب راه بين يدين ربي سبحانه، ماشي يجي واحد ثاقب لها جد يماها مع ربي يجي ينصح ويهدر على واحد اكثر منه. يعني يقول لك الجمل ما شافش حدبته يضحك على حدبة خوه. لا لا واسمك ماشي انت اللي تحكي في هذا ال sujet. وال problème حبيبنا زعما جاي يبرر في الغلطة تاعو، ليكم واش قال لهم؟ هذا الفيديو درتو خوتي للشباب باش يحافظوا على الصلاة خوتي. يا سيدي بالك هذا جاهل وما يفقه والو في الدين. انا اللي خلعتني شفت امام دار فيديو مع المصلين. Live my life. Life as a thug nigga till the day I die. هيا دوك فهموني هذا بنادم دوكا. حبيت نفهم برك الامام واش كان يخمم كي دار هاد la vidéo. قلبك عامر بالإيمان. فهمت اصلا كيفاش داروه امام هذا. هيا دوك قول لي انت واش تنصح الكبير ولا تنصح الصغير؟ انا تبان لي لازم ينحوا l'application هذه وخلاص، parce que ça y est بدينا نوصل اعماق تيك توك. ومش معناها كي نهضروا على هاد الاخوة وتاع الجامع معناها الاخرين خاطئين وغير معنيين، اخرين مرقوها surtout نهار العيد الى روماركيتو ناس كاع هاجوا طاحوا على هذا الترند تقريبا ما كاش اللي ما داروش، خارجين من الجامع بالعبايات والاقمصه رايحين direct يديروا فيه، وقيلا حسب لهم السيد اللي غناها راه يغني على العيد. والله ما هي غنية تاع عيد يا خاوتنا، ولا مانيش عارف انا بالك حسب لهم انشودة دينية برك، parce que لقيت واحد اخرين يرحمك يا الباتني والامام هذاك، هذو داروا زعما وهما يصلوا direct. Till the day I die. Live life a boss player, 'cause you can get high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug. انا والله ما فهمت العباد هذو كيفاش يخموا، ولا est-ce que يخموا بعقولهم كيما حنايا. دوك انا مازال ما شفتش مسيحي داير هذا الترند داخل الكنيسة، غير تاوعنا الله يبارك tellement قلبهم معمر بالايمان، tellement ça y est ختموا الاسلام، حبوا يجيبوا لنا اسلام جديد تاع صلاة التيك توك هذه. انا مازال ما فهمتهاش، كش ما راكم فاهمين نتوما خوتي. مانيش نقول زعما ما كاش اللي قاسها ولا ما كاش اللي يعرف يديرو، بالعكس شفت فيديوهات تاع des Algériens وعرب واحد اخرين عرفوا كيفاش يخدموه خدمة professionnelle، malgré pour moi حاجة تافهة، mais كي ولاو كاع يديروا فيه ويتعاندوا خسروها وزادوا دخلوا فيها الدين ثقبوها ضربه واحدة. كيفاش تحوسوا دوكا توباك يخرج لكم من القبر يقول لكم حبسوا عليا هذا الترند؟ اصلا لو كان مازالوا عايش وكان راه سبكم من الاخر. حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك، خفنا ما حبيتش تحشم، شهدنا ما حبيتش تحشم. الله يهدي مخلق، كي تقلدوا الكور المرة الجاية قلدوهم سوا سوا ولا ما تقلدوش. وانا قلتها déjà نظل نهضر فيها في كامل فيديوهاتي، تيك توك خطا بلاصتو ماشي كامل عند العرب. c'est vrai كاين عباد يستاهلوا تتبعهم ويديروا حاجة تصلح بنسبة 1%. خلاص مادام لحقوا يديروا فيديو بالغناء داخل الجامع راح نولوا نستناو منهم كلش الخطرة الجاية. بالك المرة الجاية تشوفهم دايرين live في مكة ويقول لك كبس كبس. حنا نقولوا ربي يهديهم ويا ناس توبوا ربي، هذا راه دين ماشي تمسخير. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، خلونا ارائكم تحت في les commentaires، وروحوا abonnez عندي في الانستغرام. الناس اللي راهي تقول لي رانا نتوحشوك وكامل، راني toujours actif هنايا، ماذا بينا نزيدو نلحقوا 100,000 هنا ثاني. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وسلام. All eyes on me, live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, all eyes on me. خويا احشم روح.